بيت السراج للثقافة والنشر يقدم محاضرات لسماحة الشيخ أكرم بركات. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته، وتقبل الله تعالى أعمالنا وأعمالكم إنه سميع مجيب الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين. عنوان حديث اليوم في سلسلة أحداث يوم القيامة هو حول الفزع الأكبر، كما ورد مصطلح ذلك في القرآن الكريم. قال الله تعالى: يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. يحيي الله تعالى بعد أحداث يوم القيامة وبعد نفخ الصور الأول الملك إسرافيل، ويأمره بنفخ الصور. بعد نفخ الصور يخرج الناس من قبورهم ليفاجأوا بأعظم مفاجأة في حياتهم. ينظرون إلى معالم الدنيا قد تغيرت، السماء كشطت، لم تعد الكواكب فيها، الأرض تبدلت، لا يوجد فيها جبال. مشهد فظيع جدا. هذا المشهد ينتج ما عبر عنه القرآن الكريم بالفزع الأكبر. مشهد فزع، مشهد يسبب الفزع. ورد في سيرة الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله أنه قدم عليه عمرو بن معدي كرب الذي كان يعد من شجعان العرب، فقال له النبي: أسلم يا عمرو يؤمنك من الفزع الأكبر. فقال: يا محمد وما الفزع الأكبر؟ فإني لا أفزع. فقال صلى الله عليه وآله: يا عمرو، إنه ليس مما تحسب وتظن، إن الناس يصاح بهم صيحة واحدة، فلا يبقى ميت إلا نشر، ولا حي إلا مات، إلا ما شاء الله، ثم يصاح بهم صيحة أخرى فينشر من مات ويصفون جميعا، وتنشق السماء وتهد الأرض وتخر الجبال وتزفر النيران، فلا يبقى ذو روح إلا انخلع قلبه وذكر ذنبه وشغل بنفسه إلا ما شاء الله، فأين أنت يا عمرو من هذا؟ فقال عمرو: ألا إني أسمع أمرا عظيما وآمن بالله ورسوله. إنه الفزع الأكبر الذي عبر عنه القرآن الكريم بمشاهد هي ناتجة عن هذا الفزع. من هذه المشاهد التي عرضها الكتاب العزيز، المشهد الأول: تصوروا حالة الجراد، لما يكون في جراد كثير جدا قابعون على الأرض، فجأة الجراد ينتشر. تصوروا مشهد جراد منتشر مع بعضه البعض. القرآن الكريم حينما يتحدث عن الناس يوم القيامة يقول عنهم: يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. الجراد المنتشر يخرج بشكل سريع، قفزة سريعة جدا وخفيفة. بنفس هذا السياق يعبر القرآن الكريم عن خروج الناس من القبور يوم يخرجون من الأجداث عن القبور سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. سراعا، يخرجون سراعا بسرعة. يمكن واحد يفكر المشهد يوم القيامة أن واحد بيخرج من قبره أنه بيتمهل على مهل. لا، الخروج من القبر هو خروج سريع وكأنها حالة قفز، لأن القرآن الكريم استعمل كلمتين: سراعا ويوفضون. يوفضون يعني يتحركون بسرعة. استعمل كلمتين تدلان على السرعة. كأنهم إلى نصب. نصب جمع ما يدل على العلامة. نصب الجمع نصاب، أو هو الذي هو العلامة المنصوبة. يعني كأنهم يفرون نحو بعض الجهات اللي هي علامات، يفرون نحوها، يفرون باتجاهها. قد تكون هذه العلامات باتجاهات مختلفة، فكل أفواج تتجه نحو علامة ما. وفي نفس هذا الإطار يعبر القرآن الكريم عن حالة الفزع بقوله تعالى: وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. الآزفة من أوصاف يوم القيامة، وهي تعني الدانية أي القريبة. كاظمين من الكظم، والكظم يعني شدة الاغتنام. بس حالة الفزع التي ولدها هذا الاغتنام، القرآن الكريم يصف هذه الحالة بأن هؤلاء الناس كأن قلوبهم وصلت إلى حناجرهم، يعني خرجت عن محلها ووصلت إلى الحناجر من شدة الخوف. لذلك يوم القيامة هو يوم الفزع الأكبر. ولكن هذا الفزع الأكبر ليس لكل الناس، إذ تحدث القرآن الكريم وأكد ذلك ما ورد عن أهل العصمة عليهم السلام، أنه يوم القيامة هناك ناس هم آمنون من الفزع الأكبر، يخرجون بأمن، ما بيفزعوا. يقول الله تعالى: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. من هم هؤلاء الذين لا يحزنهم الفزع الأكبر؟ الذين سبقت لهم منا الحسنى. ويقول الله تعالى أيضا: من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. يوجد أناس هم آمنون من الفزع. من هم هؤلاء الآمنون؟ القرآن يتحدث عن عنوانين. العنوان الأول: سبقت لهم منا الحسنى. الحسنى جمع أحسن، وهي صفة لموصوف مقدر، يعني موعد حسنى، يعني وعد حسن من الله سبحانه وتعالى. والقرآن الكريم فيه الكثير من الآيات التي فيها وعد إلهي، كقوله تعالى: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات. هؤلاء هم أصحاب الوعد، الله سبحانه وتعالى أعطاهم وعدا. العنوان الثاني: من جاء بالحسنة. هلا الموعودون بالحسنى ومن جاء بالحسنة، هذه أو هاتان الصفتان العامتان يوجد نصوص وردت عن النبي وأهل بيته عليهم السلام شخصت من هم الذين جاءوا بالحسنة، من هم الذين وعدهم الله موعدة حسنى. ولكن هذا التشخيص لا يعني، كما يؤكد ذلك العلامة الطباطبائي في تفسير الميزان، لا يعني بأن ما يحدد من مصادق في الروايات هي مصادق محصورة بهم، لأن القرآن كما يؤكد ذلك العلامة يجري مجرى الشمس والقمر. في عنوان تأتي رواية تتحدث أن هذا العنوان ينطبق على هذا المصداق بمعنى أنه يجري عليه، مش بمعنى أنه محصور به. مثل تفسير مثلا
المغضوب عليهم تفسير الضالين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، تيجي مثلا نص بيقول لك المغضوب عليهم هم اليهود. مش معنى ذلك انه هم اليهود يعني هم فقط اليهود ونقطة على السطر، يعني هم مصداق للمغضوب عليهم، ولكن هناك من الناس من يكونون من المغضوب عليهم وهم من غير اليهود. هذا معنى يجري كمجرى الشمس والقمر. على هذا الأساس وردت روايات تتحدث عن هذين العنوانين، عن عنوان الموعودين بالحسنى وعنوان من جاء بالحسنة. ما هي الأمور التي تجعل الإنسان آمنا من الفزع الأكبر وينطبق عليه أحد هذين العنوانين؟ الأمر الأول الذي ورد في الروايات أن الآمنين من الفزع الأكبر هم أهل الولاية لأهل البيت عليهم السلام. في أمال الصدوق عن النبي صلى الله عليه وآله: يا علي أنت وشيعتك على الحوض تسقون من أحببتم وتمنعون من كرهتم وأنتم الآمنون يوم الفزع الأكبر. اللهم صل في ظل العرش يفزع الناس ولا تفزعون، ويحزن الناس ولا تحزنون. فيكم نزلت هذه الآية: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. وفيكم نزلت: ولا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. وعن الإمام الباقر عليه السلام في حديثه عن يوم القيامة يقول في هذا الحديث: رسول الله صلى الله عليه وآله وآله وعليه سلام الله تعالى عليهم وشيعته على كثبان من المسك الأذفر على منابر من نور، يحزن الناس ولا يحزنون، ويفزع الناس ولا يفزعون. ثم تلا هذه الآية: من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. قال: فالحسنة والله ولاية عليه. الأمر الثاني أو العنوان الثاني للآمنين يوم الفزع الأكبر هو من اجتبه أو من اجتنب شهوة هي حرام ولكنه اجتنبها في الله تعالى. ورد عن النبي صلى الله عليه وآله: من عرضت له فاحشة أو شهوة فاجتنبها من مخافة الله عز وجل حرم الله عليه النار وآمنه من الفزع الأكبر. العنوان الثالث إغاثة الملهوف. ورد عن النبي صلى الله عليه وآله: إن لله عبادا من خلقه تفزع الناس إليهم في حوائجهم. هؤلاء يغيثون الناس. طبعا الملهوف هو من أعلى حالات من يريدون الحاجة. إن لله عبادا من خلقه تفزع الناس إليهم في حوائجهم أولئك الآمنون من عذاب الله، الذين يقضون حوائج الناس. وعن الإمام الصادق عليه السلام: من أغاث أخاه المؤمن اللهفان عند جهده فنفس كربته وأعانه على نجاح حاجته كتب الله عز وجل له بذلك 72 رحمة من الله يعجل له منها واحدة يصلح بها أمر معيشته ويدخر له 71 رحمة لأفزاع يوم القيامة وأهواله. اللهم صل على
العنوان الرابع الذي ورد في الروايات للآمنين من الفزع: من يحترم ويجل ذا الشيبة. لأنه بالإسلام في دعوة واضحة لاحترام صاحب الشيبة، الاحترام المسن الكبير في العمر، الاحترام الشكلي والاحترام المضموني. ورد عن النبي صلى الله عليه وآله: من وقر ذا شيبة في الإسلام آمنه الله عز وجل من فزع يوم القيامة. اللهم صل على محمد. العنوان الخامس: كظم الغيظ. واحد بمجال قد يعصب فيه الإنسان يكظم غيظه. عن الإمام الباقر عليه السلام: من كظم غيظا وهو يقدر على إمضائه حشى الله قلبه أمنا وإيمانا يوم القيامة. إذا كان يستطيع أنه يفش خلقه مثل ما بيقولوا، أنه يعصب ويظهر عصبيته، ومع ذلك صبر وكظم غيظه. القادر حينما يكظم غيظه يكون من الآمنين يوم الفزع الأكبر. من المعروف في التاريخ قصة مالك الأشتر حينما كان يمر في السوق، وكان مالك الأشتر في وقتها هو قائد جيش أمير المؤمنين عليه السلام، قائد القوات العسكرية، وكان على كل لسان من شدة بطشه وشجاعته. هلا ماشي بالسوق لابس خام، لبسه لبس في زهد، ففي واحد رآه ما عرفه من هو، فأخذ يسخر منه أمام الناس، ورماه بشيء، بندقة كانت معه، رماه بها من باب التهاون، يعني شلقه، كان حامل شيء شلقه فيه. هلا مشي، قال له واحد: أنت بتعرف من هو هذا؟ قال له لا. قال له: هذا مالك الأشتر. مجرد ما سمع اسمه رجف، ولحق مالكا، لحقه حتى دخل مالك إلى المسجد. كان عم بيصلي، انتظروا لخلص الصلاة، مباشرة ذلك الشخص انحنى على قدميه وأخذ يقبلهما ويعتذر منه، مش عارف أنه هو مالك. ماذا قال له مالك؟ قال: لا بأس عليك، فوالله ما دخلت المسجد إلا لأستغفر لك. اللهم صل على محمد. من العناوين الواردة والتي تؤمن من الفزع الأكبر عناوين لها دخل بأذكار أو بعض السور القرآنية أو ببعض المراسم التي تطبق على الإنسان بالنسبة لوفاته. منها العنوان السادس: قراءة سورة القدر 7 مرات على قبر المؤمن. إذا واحد راح زار قبر وعنده قرأ سورة القدر 7 مرات. عن الإمام رضا عليه السلام: من أتى قبر أخيه ثم وضع يده على القبر وقرأ إن أنزلناه في ليلة القدر 7 مرات أمن يوم الفزع الأكبر. هذا الاستحباب الوارد وهذا أثره. العنوان السابع يتعلق بمن يموت في طريق مكة أو يموت بين الحرمين، بين المسجد الحرام والمسجد النبوي. عن الإمام الصادق عليه السلام: من مات في طريق مكة ذاهبا أو جائيا، رايح على مكة الحاج للعمرة، أمن من الفزع الأكبر يوم القيامة. وفي حديث آخر: من مات في أحد الحرمين، حرم مسجد الحرام أو الحرم النبوي الشريف، من مات في أحد الحرمين بعثه الله من الآمنين. الحرمين تطلق مرات على المسجد، ولكن هنا لعله يراد منها الحرم العام، يعني حرم المسجد النبوي وحرم المسجد المبارك في المدينة المنورة الذي هو ضمن مساحة واسعة في تلك المدينة. العنوان الثامن: الدفن في حرم مكة.
فعلى الإمام الصادق عليه السلام: من دفن في الحرم، أي في حرم مكة، أمن من الفزع الأكبر. العنوان الأخير الذي أطرحه هو عنوان يتعلق ببعض السور القرآنية. ورد على الإمام الصادق عليه السلام: من قرأ والعصر في نوافله، إنه هي ورد فيها الاستحباب، إنه واحد بالنافلة بالصلاة المستحبة يقرأ سورة والعصر. من قرأ والعصر في نوافله بعثه الله يوم القيامة مشرقا وجهه ضاحكا سنه قريرا عينه حتى يدخل الجنة. وعلى الإمام الباقر عليه السلام: من قرأ سورة الدخان في فرائضه ونوافله بعثه الله من الآمنين يوم القيامة. جعلنا الله من الآمنين في يوم الفزع الأكبر، والحمد